بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. يا رب تكونوا كلكم بخير وصحة بإذن الله. في فيديو النهاردة إن شاء الله هنشتغل مع بعض سليبر كروشيه. شكله حلو جدا وسهل جدا في شغله. السليبر هنا عبارة عن قطعة واحدة. المقاس اللي هشتغله معاكي في الفيديو يلبس مقاس 37 38، وانت تقدري تشتغليه لأي مقاس انت عايزاه، وممكن تشتغليه رجالي أو نسائي. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ السليبر. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. نوع الخيط اللي هشتغل بيه اسمه إليس بيركن كلاسيك، والخيط ده صوف فتلته تعتبر سميكة نوعا ما. هشتغل معاه بإبرة مقاس 4 الألومنيوم، وانت ممكن هنا تشتغلي بخيوط تكون متوسطة السمك أو سميكة. السليبر هنا تقدري تشتغليه لأي مقاس انت عايزاه، وكمان ممكن تشتغليه رجالي أو نسائي. كل اللي هتحتاجيه مقاسين: مقاس دوران القدم ومقاس طول القدم. هنشتغل في الأول على مقاس دوران القدم. هتشوفي كده مقاس دوران القدم للسن اللي هتشتغلي له كام سنتي، وهتشتغلي عدد من السلاسل من مضاعفات العدد 3 بالمقاس ده. تمام. فهتعملي في الأول عقدة البداية، وبتكرري في ال3 سلاسل لحد ما توصلي لمقاس دوران القدم اللي انت عايزاه. تشتغلي كده سلسلة 2 3 4 5 6، وبتكرر. انا هكملهم 36 سلسلة، وهنا انا هشتغل لمقاس يلبس 37 38، فمقاس دوران القدم فيه 21 سنتي، يعني عدد ال36 سلسلة دول هيساووا معايا 21 سنتي. انت لو شغالة بخيط مختلف او لو شغالة لمقاس مختلف برضو، فهتشتغلي اهم حاجة عدد السلاسل ده يكون بمقاس دوران القدم ويكون من مضاعفات العدد 3. انا كده اشتغلت 36 سلسلة، و36 سلسلة زي ما انت شايفة كده بمقاس دوران القدم. تمام. انت عدد السلاسل هيطلع عندك اكتر او اقل حسب المقاس وحسب سمك الخيط. بعد ما اشتغلتي عدد السلاسل هتبدأي في السطر الاول، فهترتفعي سلسلة وهتبدأي تشتغلي على اول سلسلة بعدها. هتدخلي كده وتشتغلي غرزة حشو على السلسلة اللي بعدها، غرزة حشو، وبتكرري كده على كل سلسلة بتشتغلي غرزة حشو لحد ما توصلي لحد آخر سلسلة بتشتغلي جواها غرزة حشو. فالسطر كله هيبقى على كل سلسلة بتشتغلي غرزة حشو. بعد ما اشتغلتي السطر كله بغرز الحشو هنشتغل في السطر التاني. السطر التاني بدايته بترتفعي سلسلة وبتلفي الشغل، وهنبدأ نشتغل على الطرف الخلفي للغرز. تمام. فهتسيبي ارتفاع السلسلة وتدخلي على الطرف الخلفي لأول غرزة حشو، تشتغلي عليه غرزة حشو. يبقى احنا هنا بنشتغل برضو بغرز الحشو بس على الطرف الخلفي. هتروحي على الطرف الخلفي لتاني غرزة حشو وتشتغلي غرزة حشو على الطرف الخلفي، تشتغلي غرزة حشو، وبتكرري كده على الطرف الخلفي لغرزة الحشو وبتشتغلي غرزة حشو. فبيديك ازاي شكله حلو ده. تمام. وهو ده اللي بيخلي الغرزة شكلها جميل. هتكرري كده على الطرف الخلفي بتشتغلي غرزة حشو على الطرف الخلفي لكل غرزة حشو في السطر اللي تحت بتشتغلي غرزة حشو لحد ما توصلي لحد الآخر، وانا حاجة اشتغل معاكي على آخر غرزة حشو. بعد ما اشتغلتي على كل طرف خلفي لغرزة الحشو اللي تحت غرزة حشو وصلنا للآخر. آخر غرزة حشو بتنزلي تحت الطرفين بتوعها زي ما انت شايفة كده، تحت الطرفين مش على الطرف الخلفي، وتسحبي الخيط وتشتغلي غرزة الحشو. السطر اللي بعده بتفضلي تكرري في نفس السطر، بترتفعي سلسلة وتلفي الشغل، وعلى أول غرزة حشو تدخلي على الطرف الخلفي منها كده وتشتغلي غرزة حشو. على غرزة الحشو اللي بعدها على الطرف الخلفي تشتغلي غرزة حشو، وبتكرري على كل طرف خلفي، على كل غرزة حشو على الطرف الخلفي منها بتشتغلي غرزة حشو. تمام. هتكرري كده لحد آخر السطر. بعد ما كررتي واشتغلتي على الطرف الخلفي لكل غرزة حشو غرزة حشو، آخر السطر دايما بتقفلي بإنك بتشتغلي غرزة الحشو الأخيرة تحت طرفين غرزة الحشو. تمام. يبقى آخر غرزة حشو بنشتغل تحت الطرفين بتوعها، وهو ده السطر اللي بيتكرر معاكي. بدايته بتبقى ارتفاع سلسلة وبتلفي الشغل، وبتبدأي تشتغلي من على أول غرزة حشو كده على الطرف الخلفي منها غرزة حشو، وبتكرري كده لحد ما توصلي لحد آخر السطر. وآخر السطر بتدخلي كده وتشتغلي تحت الطرفين بتوع آخر غرزة حشو، بتشتغلي جواهم غرزة حشو.
هتكرري في السطر ده لحد ما توصلي للجزء اللي انت عايزاه. يعني نفترض ان انت عايزاه باليرينا، فبتشتغلي كده عدد من السطور لحد ما توصلي للجزء ده في القدم. عايزاها بقى تبقى شراب كده، تمام، فبتشتغلي لحد ما توصلي لبداية كده القدم ما تبدأ تعلى معاكي. انا هشتغل عدد من السطور وهاجي اوريكي واقول لك اشتغلت كام سطر. انا كده اشتغلت عدد من السطور لحد ما وصلت للطول ده كده في القدم، تمام، يعني عند وش رجل فوق. انتي طبعا ممكن تشتغلي لحد الجزء ده او لحد الجزء زي ما انا اشتغلت كده زي ما انت عايزه. فانا عدد السطور عندي طلعوا 17 سطر. هنعد كده الجزء البارز ده تاني سطر، فهنعد كده 2 4 6 8 10 12 14 16 17. انت عدد السطور ممكن يطلع عندك اكتر او اقل، ده حسب سمك الخيط وحسب برضو الطول اللي انت عايزاه. هنا مقاس دوران القدم عندي 21 سنتي، تمام. اما الجزء اللي اشتغلته ده طوله 9 سنتي. انت عندك برضه زي ما قلت لك حسب ما انت عايزه. يعني انا لما اشتغلت ال 17 سطر عندي هنا وصل للجزء ده كده، تمام، يعني حته بسيطه كده ويبقى عندنا خلاص وش رجل. انت عايزه اقل، عايزه زي ما انا عامله كده، زي ما انت عايزه. عدد السطور بتشتغليها حسب ما انت عايزه الجزء ده. دلوقتي هنعمل التقسيمة هتبقى عبارة عن ان احنا في الاول هنشتغل تلت الجزء اللي اشتغلناه ده سطور رايح جاي، ونسيب الجزء ده فاضي، وهنشتغل برضو التلت ده سطور رايح جاي. فهتقسمي كده لعدد السلاسل اللي بدأتيها في الاول، هتشوفي كام سلسلة يعني كام غرزة حشو وتقسميهم على التلاتة. فانا عندي هنا 36 غرزة حشو. هشتغل في الاول 12 واسيب 12، وبعدين هشتغل لما اخلص الجزء ده بقى كده رايح جاي هشتغل 12 برضو 12 غرزة حشو رايح جاي. انت هتقسمي زي ما انت عاملة عدد السلاسل. نفترض ان انت عاملة 30 سلسلة فهيبقى عندك 10 10 10، تمام. انا بقى عاملة 36 سلسلة فهيبقى عندي 12 وهسيب 12 وهشتغل بعد كده على 12 اللي بعده. فهعد كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وهحط العلامة على غرزة الحشو رقم 12، تمام. هشتغل كده لحد الغرزة دي. هنا برضو نفس الكلام، هتعدي بقى من هنا عشان يبقى سهل عليكي. 12 غرزة حشو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. هنحط الماركر على ال 12، فهيبقى عندنا ال 12 دول مش هنشتغل عليهم، ده هيبقى الفتحة بتاعت وش الرجل من قدام. ودلوقتي هنشتغل بداية السطر بان احنا بنرتفع السلسلة وبتلفي الشغل، وعلى اول غرزة حشو بتشتغلي على الطرف الخلفي منها غرزة حشو زي ما كنا شغالين تحت كده بالظبط، تمام. هتشتغلي على الطرف الخلفي غرزة حشو، على الطرف الخلفي غرزة حشو، لحد ما توصلي لحد غرزة الحشو اللي قبل العلامة، تمام. انا هنا عندي هيبقى لحد العلامة كده 12 غرزة حشو. انت زي ما قلت لك هيبقى ناتج الاسم على 3. نفترض ان انت عاملة 30 فهيبقى 10، عاملة 33 فهيبقوا 11 وهكذا. فدلوقتي هتشتغلي لحد قبل العلامة. انا كده اشتغلت 11 غرزة حشو لحد ما وصلت للعلامة، تمام. لما بقى بتوصلي للعلامة خلاص بنشيلها، احنا كده عرفنا نهاية السطر. فبتشتغلي تحت الطرفين بتوع غرزة الحشو دي، عشان ده هيبقى نهاية السطر معانا. هنشتغل السطور رايح جاي، فهيبقى بدايته ارتفاع سلسلة وتشتغلي على الطرف الخلفي لأول غرزة حشو وتكملي، وآخره بتشتغلي تحت الطرفين بتوع غرزة الحشو. فهتشتغلي كده السطر التاني في الجزء ده. تدخلي كده على الطرف الخلفي وتشتغلي على الطرف الخلفي لكل غرزة حشو غرزة حشو، ولما توصلي لآخر غرزة حشو بتشتغلي تحت الطرفين بتوعها زي آخر كل سطر، تمام. احنا كده ده كده حددنا الجزء الاول اهو، تمام. لما هتيجي بقى تشتغلي عدد من السطور حسب ما توصلي لطول القدم عندك، وتبقي واخده عن بالك كده ان الجزء ده بيشد معانا، فهتبقي مقلله سطرين عن طول القدم، تمام، عشان لما يشد معاكي يبقى مظبوط. ولما هتيجي بقى تركبي الخيط هنا هتركبيه تحت الطرفين بتوع غرزه الحشو، هيبقى ده بدايه السطر معاكي. يعني احنا هنا بدأنا واشتغلنا لحد العلامه، اما هنا هتبداي من اول العلامه عشان يطلع السطر مظبوط معاكي ويطلع التدريجات دي كلها تمام شبه بعضها. فلما هتيجي بقى تركبي الخيط هتركبيه هنا كده، تمام. هتشتغلي بقى عدد من السطور وتكرريها هي نفس عدد السطور في الجنب التاني، وهنيجي بقى نقفله.
انا كده اشتغلت لحد ما كملتهم 20 سطر، وبكده بقى عندي ده كده طول القدم اللي حوالي سنتي او 2. تمام. فهنعد كده زي ما انت شايفه، ده كده اول سطر والبارز تاني سطر. فهنعد 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 سطر، وهنا برضو 20 سطر. طبعا انت عدد السطور عندك هيختلف حسب سمك الخيط وحسب المقاس، حسب طول القدم كده، وهيبقى عندك ناقص حوالي سنتي او 2 بس عشان الجزء ده هيمط معاك. هنا هنقص الخيط ونسيب حتة في خيط كبيرة كده. تمام. عشان احنا هنقفل بالشكل ده، هنقفل كده في الأول. تمام. وبعدين هنلف كده ونقفل هنا، فهنحتاج حتة خيط كبيرة شوية. هتمسكي الخيط كده الشغل كده بنفس الطريقة وتتنيه بالشكل ده، وهنقفل، وده هيبقى عندك كعب الرجل. هتدخلي كده على الطرف زي ما شايفة الطرف الخلفي هنا، وتسحبي الخيط، وتفضلي بقى تدخلي على الطرف الأمامي على اللي من ورا، والطرف الخلفي للي قدام كده. هتدخلي كده على الطرف الأمامي اهو، وفي نفس الوقت على الطرف الخلفي، على الطرف الأمامي وعلى الطرف الخلفي، وبتشبكي بنفس الطريقة اللي انت شايفاها كده. الطرف الأمامي اهو للي ورا، والطرف الخلفي للي قدام. أهم حاجة تكوني مظبطة الشغل إن الاتنين يبقوا قدام بعض، عشان لما توصلي للآخر ما يبقاش فيه جزء طالع. الطرف الأمامي اهو والطرف الخلفي. هتشبكي كده لحد ما توصلي للجزء ده لآخر السطرين. بعد ما شبكتي كده تمام، ده كده بيبقى الشكل عندك من عند الظهر. كده وصلنا لحد الآخر. هتثبتي بقى على الجزء ده تاني، وهنبتدي برضو نشبك السطر في السطر اللي قدامه. يعني هتدخلي بالإبرة على السطر اهو، والسطر اللي قدامه من الجنب التاني. ترجعي تاني تدخلي كده بالإبرة بالشكل ده. أهم حاجة تبقي مظبطة كده السطور تبقى قدام بعضها، يعني السطر ده قدام السطر التاني، وتدخلي كده بالشكل ده. هتشبكي بقى بنفس الطريقة كده لحد ما توصلي لحد الآخر. الجزء ده اللي هيبقى عند القدم من قدام. تمام. فهتشبكي كده بنفس الطريقة لحد الآخر. كده أنا شبكت خلاص لحد الآخر. تمام. ندي برضو واحدة هنا كده يعني نثبت جامد كده شوية هنا. تمام. كده خلاص قفلنا الجزء ده. هنعدل بقى الشغل كده. تمام. يعني نظبطه كده بحيث ان وش الرجل يبقى قدام بالشكل ده. هتدخلي بالإبرة رايح جاي، هتعدي من تحت السلسلة، وتعدي من تحت السلسلة اللي بعدها، ومن تحت السلسلة اللي بعدها. تمام. هتعدي بالشكل ده كده لحد الآخر. بعد ما عديتي وصلتي لحد الآخر بنضيق بقى الجزء ده، فبتشدي الخيط بالطريقة دي كده. تمام. بيضيق معاكي بالشكل ده، مش بنضيقه بقى للآخر، بنسيب حتة فتحة كده وبنبدأ نثبت. يبقى احنا سايبين فتحة صغيرة. تمام. هتثبتي بقى بإنك بتدخلي الإبرة هنا وتطلعيها وتعديها تاني وتطلعيها، وترجعي تلفي كده وتثبتيه كويس، وبعد كده بتقصي الخيط. بعد ما ثبتيه كويس هنقلب الشغل. احنا كده كنا على ظهر الشغل عشان يبقى التقفيل من تحت، فهتعدلي الشغل. تمام. وبتظبطي بقى الجزء ده، تعدليه كده مطرح الخياطة. ودلوقتي هنشتغل حوالين الرقبة. ده كده الشكل من تحت. تمام. احنا دلوقتي هنشتغل بغرز الحشو.
في الجزء ده هنشتغل بغرز الحشو، وهنا هنشتغل بمنزلقات عشان نضيق الجزء ده. فهتعملي عقدة البداية وهنركب عقدة البداية ورا على أي سطر من دول. تمام، تدخلي كده وتسحبي عقدة البداية وبترتفعي سلسلة، وعلى نفس كده الغرزة اللي دخلتي فيها اللي هو السطر يعني تشتغلي غرزة حشو، على السطر اللي بعده غرزة حشو، على السطر اللي بعده تحت غرزة الحشو كده بتشتغلي غرزة حشو، وبتكرري كده على كل سطر بتشتغلي غرزة حشو، على كل سطر بتشتغلي غرزة حشو، واحنا واخدين برضو معانا الخيط تحت الشغل. تمام، هتشتغلي كده على كل سطر من السطور دي غرزة حشو لحد ما توصلي لاخر سطر، واحنا هنا هنشتغل منزلقات، فهتشتغلي لحد غرزة الحشو اللي هي كانت اول سطر ونرجع نكمل. كده اشتغلنا على كل سطر غرزة حشو، وصلنا بقى للجزء ده. تمام، هتشتغلي كده على كل سطر هتشتغلي منزلقة، فهتروحي كده على اول غرزة عندك. تمام، وتشتغلي منزلقة، على التانية منزلقة، على التالتة منزلقة، تشتغلي كده منزلقات. عايزة تشتغلي منزلقات على الطرف الخلفي اشتغلي على الطرف الخلفي. تمام، هتشتغلي كده منزلقات لحد ما توصلي لاخر غرزة حشو في الجزء ده. تمام، وترجعي بقى تشتغلي غرز حشو على كل سطر غرزة حشو، على كل سطر غرزة حشو لحد ما توصلي لحد اخر السطر. كده اشتغلنا لحد ما وصلنا لحد الاخر على كل سطر غرزة حشو. اخر السطر بتدخلي كده ما بين غرزة الحشو وما بين سلسلة الارتفاع وتقفلي بمنزلقة. هنكرر السطر ده، فهترتفعي سلسلة، وهنا بقى على كل غرزة حشو هتشتغلي غرزة حشو، وهنا برضو لو عايزة تشتغلي على الطرف الخلفي اشتغليها على الطرف الخلفي. هتشتغلي كده على كل غرزة حشو وغرزة حشو، ولما توصلي للمنزلقات بتشتغلي على كل منزلقة منزلقة وبتلفي كده، ولما بتوصلي للحشو بتشتغلي على كل غرزة حشو وغرزة حشو. عايزة تشتغلي على الطرف الخلفي للمنزلقة اشتغلي عليه. تمام، يعني عشان تديكي شكل جميل برضه. هتشتغلي كده لحد ما توصلي للآخر وبتقفلي بنفس الطريقة، وانا هنا هشتغل سطرين كمان، يعني هيبقى عندي 3 سطور فوق بعض بغرز الحشو. هشتغل كده وارجعلك. بعد ما كررتي وصلتي خلاص لاخر السطر وبقى عندنا 3 سطور من غرز الحشو، كده الجزء ده خلاص ضيق معانا. لو اشتغلتي عايزه تشتغلي سطر رابع ممكن تشتغلي سطر رابع. تمام، بعد كده بقى بتسحبي الخيط بعد اخر غرزه حشو وبتقصيه وبتسيبي حته خيط صغيره عشان تقفلي بيها. بعد ما ركبتي الخيط في ابره التقفيل بتدخلي كده من قدام الشغل اهو. تمام، تحت اول غرزه حشو بتسيبي ارتفاع السلسله وتدخلي كده وتسحبي الخيط، وبعد كده بترجعي تدخلي على الطرف ما بين الطرفين بتوع اخر غرزة حشو. عندنا طرفين اهو ما بينهم، بتدخلي كده بالشكل ده وتسحبي الخيط وتظبطيه عشان يبقى السطر كله من فوق بنفس الشكل كده. وبعد كده بقى بإبرة التقفيل بتنزلي تحت الغرز وتعدي كده. تمام، عشان ما يبانش بقى معاكي خط هنا، بتعدي بالشكل ده. هتخلصي كده عادي كده من تحت لحد ما تخلصي، وبعد كده بتقصي الخيط كده. خلاص معانا السليبر ده. كده الشكل عندك زي ما انت شايفه شكله حلو جدا. تمام، ودي الفردة اللي انا كنت شغالاها لوحدي. انا كده خلصت معاكي فيديو السليبر. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد، ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.